استياء كبير تولد لدى منتجي الحمضيات في المحمدية بولاية معسكر بسبب غزو المنتوج المغربي للسوق المحلية رغم وفرة الإنتاج بسهل الهبرة وجودة أنواعه. كذلك احنا نشوفوا التشينا يجينا من المغرب، كي احنا التشينا تاعنا واجدة ونصيبوا تاع المغرب في السوق، احنا نتمنوا غير السلعة تاعنا تكون واجدة. كيما العام اللي فات غطينا السوق المحلية بالتشينا تاع المحمدية، وشنا ان شاء الله الفلاح راه عنده وعده ونغطوا السوق تاعنا. يقول منتج البرتقال بالمحمديه انهم يتعهدون بمضاعفه الانتاج شريطه توفير هياكل التعليب والتخزين. ما ناس طالبين باللي يعطونا الدراهم ولا يعطونا كذا ولا عاونونا ولا رفدونا، ولا احنا طالبين من الدولة توفر لنا الشيء اللي انا باغيناه، وحنا نعطوها الدراهم، احنا نجيبوا لها الدراهم. احنا ماذا بينا هذا المنتوج تاعنا اللي راه تشوفيه، ماذا بينا كون يحلوا لنا ذوك المخازن اللي كانوا يبالوا تشينا ويرسلوها، تروح بزاف فلاحة اللي قادرين باش يصدروها للخارج. وفي ذاك الوقت في السبعينات في الستينات هذا les centres d'emballage، هذا les stations d'emballage كانوا يصدروا الى روسيا، كانوا يصدروا الى فرنسا، وكانوا يصدروا كانت تسمى اوروبا، كانت تعيط le périmètre de هبره le grenier de l'Europe. فهل تستجيب الدولة لهذا المطلب تجسيدا لشعار التشجيع على استهلاك المنتوج المحلي الذي تنشده؟ ما ناس طالبين باللي يعطونا الدراهم ولا يعطونا كذا ولا عاونونا ولا رفدونا، ولا احنا طالبين من الدولة توفر لنا الشيء اللي انا باغيناه، وحنا نعطوها الدراهم، احنا نجيبوا لها الدراهم. احنا ماذا بينا هذا المنتوج تاعنا اللي راه تشوفيه، ماذا بينا كون يحلوا لنا ذوك المخازن اللي كانوا يبالوا تشينا ويرسلوها، تروح بزاف فلاحة اللي قادرين باش يصدروها للخارج. وفي ذاك الوقت في السبعينات في الستينات هذا les centres d'emballage، هذا les أنواعه. كذلك احنا نشوفوا التشينا يجينا من المغرب، كي احنا التشينا تاعنا واجدة ونصيبوا تاع المغرب في السوق، احنا نتمنوا غير السلعة تاعنا تكون واجدة. كيما العام اللي فات غطينا السوق المحلية بالتشينا تاع المحمدية، وشنا ان شاء الله الفلاح راه عنده وعده ونغطوا السوق تاعنا. يقول منتج البرتقال بالمحمديه انهم يتعهدون بمضاعفه الانتاج شريطه توفير هياكل التعليب والتخزين. استياء كبير تولد لدى منتج الحمضيات في المحمدية بولاية معسكر بسبب غزو المنتوج المغربي للسوق المحلية رغم وفرة الإنتاج بسهل الهبرة وجودة.